الدراسات الاقتصادية والمالية والتمويلية للمشروع برضه هيقوم بيها مكاتب استشارية محلية مع بعض البنوك المهتمة لغاية دلوقتي في تصور ايه هي الفريم العام لتمويلات المشروع ده. آخر نقطة برضه بطرحها قدام الهيئة اللي هو إن شاء الله لو المستقبل أتاح فرصة للمشروع ده يتعمل، إزاي يتم الربط بينه وبين الشبكة القومية. إن كان في شبكة بتتعمل دلوقتي ما بين منيا والبحر الأحمر اللي هي المفروض بتخدم المشروعات اللي هتتم في جبل الزيت، اللي هيتم ربطها بالشبكة اللي هي ماشية مع محور نهر النيل. اتفضل. هو انت حددت المكان الكيلو 4.5 راس غارب الشيخ فضل الكلام ده كله قبل ما نعمل الدراسه بتاعت الويند سبيد والراديشن باور على يعني عملت كل الدراسات؟ ما عملتش كل الدراسات دي وحددت المكان؟ لا، الاول في تمهيد معروف للجميع مش ناس كتيره، ولكن هقوله ان الهيئه النهارده تضع لديها وفي اراضي تختص للهيئه لتنفيذ المشروع بناء على الخريطه بتاعت اطلس الرياح اللي اتحددت. يعني في دلوقتي دراسات تمت وخلصت بتقول ان المنطقه هنا فيها هواء كويس وهنا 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 وهنا، والمناطق دي تم تخصيصها بالكامل لهيئه الطاقه الجديده والمتجدده علشان تعمل عليها مشروعات بالمنافسه عن طريق المناقصات والمزايدات. وفي مشروع اللي هو اسمه 6/100 ده في قطع اراضي موجوده في جبل الزيت في البحر الاحمر، الهيئه كانت منزله عليها مناقصات واتقدمت الشهر اللي فات، وفي دراسات العروض اللي اتقدمت الهيئه تقوم بيها دلوقتي. الارض اللي احنا بنتكلم عليها دي ارض من الاراضي المخصصه للهيئه، ويمكن الهيئه ومعانا الباشمهندس عاشور ليها خطط ببعض قطع الاراضي، وفي دراسات بتتم فعلا لقطع اراضي اخرى، ولكن احنا اخترنا القطعه دي كقطع مش مميزه قوي، ولكن كقطع احنا عملنا فيها خطوات تمهيديه. ده اللي انا هعرضه دلوقتي. اصل اللي انا عارفه ان الحاجات دي بتتعمل، يعني المغرب مثلا عملت انرجي ستيشنز على كل الاماكن اللي هي بتحدد فيها المشروعات ديت، بتقعد سنين، يعني 5 سنين بتاخد الافريج القرايات اللي موجوده بين الاماكن المقترحه ديت. لا، انا هسال الباشمهندس صلاح دلوقتي سؤال عشان سيادتك هتستغرب من الاجابه. الباشمهندس صلاح يقول لي كام سنه اتعملت دراسات عشان يعملوا طاقه الرياح كخريطه ويند اتلس بتاع مصر؟ 18 سنه من التسعينات لغايه سنه 2004 اتعملت دراسات طويله مع مكتب استشاري دنماركي عشان يوصلوا في الاخر خالص لخريطه محدد فيها البوتنشال بتاع طاقه الرياح في مصر. ده عشان نعمل 2005. هل اتعمل لها ابديت من 2005 ل 2013؟ ايوه. لا، طاقه الرياح مش محتاجه ابديت. طاقه الرياح لو اتعمل لها دراسه بشكل سنوي يمكن المده طويله دي عشان يغطوا كل محافظات الجمهوريه، ولكن لو الموقع المحدد بإقامة أي مشروع اتعمل فيه دراسة، الدراسة دي فاليد طول عمر المشروع. الرياح في مصر موسمية. لا لازم أي حاجة ليها فاليد. لا، لو الفاليد دي للدراسات المالية وغيره، إنما كدراسة رياح وسرعات رياح لو اتقاست لمدة سنة بتبقى هي دي بتاعت طول عمر المشروع. عفوا يا مهندس سمير، أنا قابلت مهندس من مهندسي الإنتاج الحربي وجئت بيه بيقول لي ان طاقه الرياح دي ما لا يعتمد عليها، وانها النهارده المربع ده او المثلث ده فيه طاقه رياح كذا، بعد 10 سنين مش هيبقى الكلام ده. انا ما اعرفش مدى صحه هذا الكلام، واعتقد ان الزميل ده بيكلمك عشان كده بيكلمك عن الابديت. فهل طاقه الرياح دي سيئه السمعه الى هذا الحد ما تبنيش عليها دراسه؟ بس انا بقول لك عشان سمعتها من مهندس كبير في الهيئه العربيه للتصنيع. ده كده فيلم. انا سمعتها، ما انا بقول لك اهو بيت مين بيقول لي اصل احنا عشان كده الطاقه سيئه عشان كده. هو زي ما انا قلت لحضراتكم، هو
اطلس اتعمل على 3 مراحل. المرحله الاولى والثانيه كانت يعني تخص مناطق معينه، والاطلس العام اللي هو تم انهائه او تم اصداره في 2005 ده يخص جمهوريه مصر العربيه كلها، وبين مناطق محدده انه دي مناطق هي اللي تصلح لاقامه مزارع الرياح عليها. وانما كل مشروع بيطرح، يعني مثلا احنا دلوقتي حاليا بتتم الدراسات دي دراسات تانية في منطقة غرب النيل، رغم انه دي موجودة في الاطلس ومعروفة سرعات الرياح بتاعتها في الاطلس، ومعروف ان دي منطقة تصلح لإقامة مزارع الرياح وخصصت للهيئة. ولكن برضه سواء احنا او المستثمرين، يعني لما احنا طرحنا ال 250 ميجا بنظام البول اللي اتطرحت عن طريق الشركه المصريه لنقل الكهرباء في جبل الزيت، وجبل الزيت معروف من اسعر من اعلى سرعات الرياح، الا انه الشركات اللي هم اللي كانوا في الشورت ليست كانوا 10 شركات، سحبت منهم شركه قالت انا اعمل الدراسات لوحدي، وبعدين ما قدرتش تعملها لوحدها ورجعت للجروب تاني عشان تتحد معهم وهم رفضوها. فإنما هم عملوا الدراسات تاني قعدت 2 سنين. يعني عملوا دراسات. احنا بنعمل دراسات دلوقتي برضه في مساحة 300 كيلو متر مربع في جبل الزيت، بنعمل دراسات تانية. في غرب النيل بنعمل دراسات زي ما قلت لحضراتكم في 10 محطات قياس متركبين في غرب النيل برضه عشان دراسات إضافية. فكل مشروع بنجدد، لما نيجي نقول هنعمل مشروع بنجدد دراسات مرة تانية عشان يبقى في تأكيد، أو سواء كان المشروعات دي هتتعمل عن طريق الهيئة أو كان هتتعمل عن طريق القطاع الخاص. فالقطاع الخاص لا إما إحنا بنعملها نيابة عنه زي ما قلت لكم، لو أنا اديته الأرض تحت له باخد التكلفة منه بستردها بعد ما ينتج وبقسطها له على 5 سنين، أو هو إذا هو عايز يعمل أي دراسات إضافية فبيعمل دراسات إضافية. شكرا. لازم نزود حاجة برضو بالنسبة للقياسات وبالنسبة للأطلس العمل. الأطلس اتعمل من 18 سنة، كان في وقت موجود كانت لسه الرياح في بداية عصرها في التكنولوجيا، وكان المعتقد والمعروف ستاندر في الرياح الذي طمر يحيى مرة تانية، ومقاولون العرب والأبطال اللي بنوا السد العالي ما زالوا موجودين، وبناة الأهرام زي ما بيقولوا ما زالوا موجودين، وما فيش عندنا أرخص من العمالة، ما فيش عندنا أرخص من الأسمنت وحديد التسليح. الخزانات بتبنى بالأسفلت، بتبطن بالأسفلت وتبطن بالخرسانة العادية. لازم نحيي موضوع الهيدروستورج. شكرا للمستمعين. أنا أشكر الباشمهندس وأحب أطمنه. الموضوع إذا كنت تعني بالهيدروستورج الضخ والتخزين فهذا الموضوع لم يطمر. أيوه. ونحن في دراسات مشتركة مع هيئة تنمية دي دوكيومنت طبعا. في دراسات مشتركة مع هيئة مشروعات المحطات المائية، واحنا بندرس دلوقتي في عتاقة وفي العين السخنة مشروعين للضخ والتخزين، ومعانا الشركة القابضة لكهرباء مصر. وآخر حاجة وصلنا إليها إن احنا مش هنعمل ضخ وتخزين، مش هناخد كهرباء من الشبكة، لا احنا بدأنا دراسة إن احنا نعمل محطات شمسية بالنهار نشغل بيها المضخات، والموضوع لم يطمر. يمكن حضرتك لا احنا شغالين بجد فيه. لا اتفضل يا فندم. انا سامع المقاطعه. حضرتك انا زرتكم هنا وفوجئت مفاجاه عجيبه جدا، ان الناس اللي بتكلمني في الويند تيربن مش عايزه تكلمني في الهيدروستورج. لا يا فندم، مين اللي بيربط الاثنين دول ببعض؟ اكلمك انا في الهيدروستورج، انا تحت امرك. شوف بس وقتك يسمح امتى وانا في انتظار سعادتك. شكرا.
لكن احنا مش في الاستورج اتفقنا ان احنا مش هناخد من الشبكه. ده هو ده الكلام اللي انا بقوله النهارده حضرتك. حاضر. مش هناخد من الشبكه، لا. شكرا. هنعمل استورج بالنهار بالخلايا الشمسيه، وعملنا مسح للمنطقه هناك، وفي وفد مشي راح من عندنا، مهندس حلمي من عندنا راح مع الاخوه بتوع المشروعات المحطات المائيه، وعينوا بعض المواقع اللي تصلح نعمل فيها خلايا شمسيه علشان ما ناخدش من انتاج الشبكه. ناخد من الشمس ونخزن بالنهار ونستعيد هذه القدره بالليل. وبس عايز اطمنك على حاجه، حضرتك قلت الشبكه بتاعتنا حساسه قوي، لو خرجوا 2 ميجا تتاثر. لا، احنا عندنا شبكه قويه، والاخوه مش بتوعنا مغطيه على الاقل. نعم؟ مش يعني على الاقل تبقى لا، مش ما بتتاثرش بخروج 2 ميجا ولا 3 ميجا. احنا عندنا وحدات 600 ميجا بتخرج دلوقتي، والشبكه بتسند نفسها. الحمد لله. طمن. شكرا. هو كمان عشان حضرتك في كود ربط محطات الرياح في الشبكة اتعمل وابروفد بمجلس إدارة شركة النقل، وده بيحط مينيمم ريكوايرمنت لربط محطات الرياح في الشبكة بحيث ان ما يبقاش ليها باد امباكت في الدخول على الشبكة. ده حاجة تانية اوريدي طبقا للخدمات الاستشارية اللي اتطرحت من الشركة القابضة لمشروعات الفوتوفولتيك بنظام البي او اي، برضو تم الطلب منهم من الاستشاري يحط كود وحدات الفوتوفولتيك اللي هتتربط بالشبكه. يعني فاوريدي الموضوع غير ان تاني اوريدي الشركه المصريه لنقل الكهرباء اتوقع الاسبوع الجاي تقريبا اتفاقيه مع شركه كيما لوضع الاسس والريجوليشنز لتشغيل محطات الرياح مع لما باللارج سكيل، لما تخش بلارج سكيل وتاثيرها الامباكت بتاعها على يعني نفس نظم التشغيل بتاعت الشبكه الموحده. فيعني اوريدي الشركه المصريه لنقل الكهرباء واخده خطوات جاده، واوريدي الدراسات بتتعمل علشان ياخدوا في اعتبارهم كل مخاوف حضرتك. باشمهندس جمال من الشركة المصرية لنقل الكهرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. هو بس بالنسبة لتأثير وحدات الرياح على الشبكة القومية، حضرتك عارف إن الشبكة القومية يعني القدرات المتاحة فيها دلوقتي بتوصل لحوالي 30,000 ميجا واط. يمكن التغيير في التردد 1/10 فريكونسي بيقابله تقريبا بين 150 ل 200 ميجا واط. يبقى إذا لو عندك خروج حتى يعني 200 ميجا واط في لحظة ما مش هيأثر قوي على التردد. وعندنا المثال الحاجات دي كتيرة مثل صناعات الحديد اللي هي في الأفران الصهر. أفران الصهر عندنا بتوصل لغاية 500 ميجا، ممكن في لحظة تبقى لحظة الصهر ولحظة الصب يبقى في فرق بينهم بسيط، ويمكن بتحصل على طول ديت وتتزامن بعض المصانع مع بعضها. والحمد لله الشبكة قوية وبتستعمل وبيبقى لها استجابة، لأن احنا عندنا كمان نظام AGC الحمد لله شغال في الشبكة، وهيكون الكلام ده أكثر قوة يعني وثبات بعد إن شاء الله برضه الربط السعودي اللي هو على وشك إن شاء الله إن هو يبقى في حيز الدولة. دي نقطة. النقطة الثانية اللي هو ناحية البامب ستورج. البامب ستورج طبعا هو له تكلفة عالية، لأن هناك فكرة طرحت من بعض المهندسين كان بيقول طيب احنا هنعمل البامب ستورج على جبل عتاقة، وده كان طبعا تم طرحه وكان مقارنته بوحدات البيك شيبنج يونت اللي هي الوحدات الغازية، لأنه لقوا إن هو يعني مكلف قوي، وده كان هو السبب في إن هو اتأخر شوية. بيقول طيب أنا عندي السد العالي قدامه البحيرة ناصر، وعندي المية بتنزل على التربينات وبتنزل البحيرة البينية. طيب ما أنا أستغل بقى رفعها تاني واعملها كانها هي بومب ستورج. فهذا الموضوع برضه تحت الدراسه، لو كده كان هيبقى موفر كتير جدا، وده ربما يلاقي قبول في سبب الحاجات دي بتطمني ان مصر صاحيه مش نايمه يعني. انا بطمن. كمل تعرف واشوف الشركه. الباشمهندس اتفضل.